السلام عليكم شباب، هلا والله، شلونكم؟ شلون صحتك؟ وياكم عقيل فريج. اليوم راح اقدم لكم ثغرة جديدة اللي هي بالتحديث الجديد. والله ما اعرف شنو هالتحديث الجديد، بهواي شغلات، في هواي شغلات، هواي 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 هواي. شباب، هاي الثغرة تنزل لك كل شي ببلاش، ببلاش او بسعر واحد. مثلا golem تنزل لك 8 golem ب450، لو 450 لو ببلاش اصلا، ما هاي ما متأكد منها. شوف شباب شلون راح نتعلم على الثغرة. اول شي لازم جيشك full، لازم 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 full، لازم يعني. ثاني شي شو تسوي؟ مثلا تريد Valkyrie تنزلها، تخلي عليها علامة صح تصير، وراها شو تنزل؟ golem، تجيب ال golem تخليه قبل ال Valkyrie، تروح تهجم، تكون تخلص هذا الجيش كله، لازم روح نهجم. شوف لنا خصم، ها، وقبل لا يخلص ال golem، يعني قبل لا يطلع ال golem كون انت مخلص هذا الجيش ومخلص الهجمة كلها. بس خليه يطلع عندنا خصم تقريبا هذا، ايه هذا. نزل بربر، شنو ماكو شي. نزل هنا ساحر، Valkyrie هيجي. ايش تتوقع انا مسحه؟ هيك كنا راح يمسح. شوف شباب، نضب هنا Valkyrie ووراه نفجر سور، حلو، نذب ال Valkyrie كله، وراها نذب الملك، نذب لهم هنا شافي. لا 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 لا، طلعوا برا. نجمتين تقريبا، لو نجمة، نجمة، نجمتين، نجمة، حاير والله حاير. نجمتين لو نجمة، نجمتين لو نجمة، يلا ابطال ابطال ابطال، نجمتين. حلو، مال Valkyrie، Valkyrie يلا. Valkyrie هنا خلاص مات. ذب الملك، جلب مالاته. والله كانهم ما اخذ 3، لا ما اخذ، ما اخذ 3، لا لا اخذ. هنا تسريع، مات الملك، لا ما اخذ نجمتي 3. بس لحد الان حلو اللعب، ما اتوقع اخذ 3. يلا يلا يلا، لا. ومثل ما شفت شباب نجمتين. هسه نروح نتعرف على هاي الثغرة. شوف شباب، قلنا احنا الجيش full، شو تسوي هسه؟ تنزل 2 مفجر سور، تجيب المفجر سور تجيبه بالبداية، تمسح ال golem، تنزل هاي المفجر سور بجوهرة واحدة لازم. شوف ايش راح ينزل شباب، 24 Valkyrie و2 مفجر سور. شفت شباب شو تسوون؟ Valkyrie مثلا هسه انا اريد Hawk، يكمل Hawk تصير عليه علامة صح. هسه خليه يكمل. هسه يكمل يكمل. ننتظره بين ما يكمل. 13 ثانية، 12، 11. 3، 2، 1، نزل. صارت عليه علامة صح. نزل وراه golem، جيب ال golem هنا. كل شباب، لا يعني تروح تهجم قبل لا يخلص ال golem، تخلص الجيش مالك كله، لازم كله. نو تجي شو تسوي؟ تنزل 2 مفجر ثور، تجيب المفجر تحطه بالبداية، تمسح ال golem، تعطيه جوهرة واحدة. okay شباب، يلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.